القضية عيانه، هذا النهار ما لقينا والو. القطار هذا نشوف هو كيبان مداك داك الصراحه، الله ما يجيب لنا والو، ولكن اللهم ولا بلاش نمشي نكركبو باش كان. السلام عليكم اخويا. عليكم السلام. قول لي اخويا، ما تشريش مني هذا القطار هذا؟ قيطار؟ واش غنقول لك اخويا، انا ما عندي ما ندير بهذا القيطار. وانت راك مريض اصاحبي. واش هذا القيطار هذا راه ديال واحد المغني امريكي مشهور اصاحبي، وراني خديته من واحد المتحف، غير دابا وقفت على الفلوس وبغيت نبيعه. قلتي ديال مغني امريكي مشهور، ومني هكا وناخذو من عندك، وقول لي شحال الثمن غتبيعوا لي. ولا عرفتي شحال دير، واعطيني فيه غير شي 200 درهم، ودير في بالك بلي هذا القيطار هذا راه مشيت شاركتي فيه في هذيك المسابقة ديال التحف، وراه غادي تبيعوه بالثمن اصاحبي. والصراحة الله انا ما كان عندي غرض بقيطار، ولكن ملي قلتي لي هذه الهضرة هذه غنديرها في يد الله وغادي نشري منك هذا القيطار. هاك 200 درهم. بسم الله اخويا، وهاك هذا القيطار هذا اللي رزقك فيه التيسير، نطلب الله تبيعوه بالثمن. ولا اني كان بو هذا جاب والله قيطار ما سويش 2 دراهم، شراه منه هو ب 200 درهم. ما فينا با جواد. اهلا خويا مزيان، محمد. هاني. بخير هاني. شوف لنا هذا القيطار راني عاد دبرت عليه من عند واحد خونا، باعوا لي ب 200 درهم، وهذا راه تحفة هذا. شوف لك التحفة هذه اللي انت اللي غدير. شوف شوف راه تحفة هذا. شي حاجة كتخرقها باش من الداخل. شوف. شوف شوف. اش هادشي؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بالله مش ترجم شاش. وي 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 وي. والله الا فلوس. اش دير اخي محمد؟ هادشي هذا غادي نفرقوه. شد. راه نوريك نقسموه. اخي محمد قسم بحال انت بحال انا. هاك 200 درهم ديال شي داك القيطار. واحمد الله على ديك 200 درهم. شنو بغيتي؟ بغيتي تسرق؟ انا راه شاريه ب 200 درهم ومولا عطيته فيه 200 درهم، نزيدك نتايا. ولكن ما عليكش، اللهم هاد 200 درهم كنت انا ناس الحمد لله عليها.